خناقات كل يوم بقى. لا هي فلوس. انت امي جنجه. انت امي جنجه خلاص. انا هو في ايه مين ده وايه الجمل اللي تحت ده؟ ايه ده انت جايب جمل؟ جايب جمل. انت كده عندك مشكله، يعني انت حاطط الجمل قدام البيت سايبه بيركض تحت. سايب الجمل يركض تحت؟ يا دي النيله، انا مش قايل لك تيجي بتوك توك؟ وانا هاجي من ساحل العاج لينا بتك تك. في ايه سهله؟ ايه ده مين ده؟ ده ساحر افريقي. ساحر؟ ايوه بيعمل سحر يعني؟ امال بيرقص؟ مش ناقصه هدايا يا حسين، ما هو ساحر هيكون بيعمل ايه؟ مش هلاقيها منك ومنه. معلش حاك عليا. ايوه جايبه ليه بقى؟ يعني عجبك القرف اللي احنا بنشوفه كل يوم وننام متنكدين على ايد المنتهب؟ قلت اجيب ساحر يساعدنا. وده هيساعدنا ازاي؟ ده اللي في كل حاجه يا حسين، رشوه، سحر، اعمال سفليه، اعمال ارضيه، اعمال جانبيه. ده بيأسس كهرباء. ما تهزرش بقى يا حسين. خلاص حاك عليا. ايه ده ايوه بتتخانقوا ليه بقى؟ جاي دلوقتي عايز فلوس وهو ما عملش اللي اتفقنا عليه. انا عملت كل حاجه. لا يا طاسه، ما عملتش لا اي حاجه. طاسه ايه ده؟ الراجل في بيتك يا عم. لا دي طاسه، دي مش شتيمه، هو اسمه كازوكي طاساتا، بندلع نقول له يا طاسه. كمل يا استاذ طاسه. بقى يا راجل يا دلالي. شوف قله الادب بتاعت ساحل الاجر. معلش اديني استحمل. $150 بس عشان اعمل لكم سحر، وانا لو بعمل سحر لبوركينا فاسو كانوا ادوا لي $400. لا يا طاسه، فسوا ما فسوش، انا دلوقتي بتكلم على المنتهب المصري اللي انا بكلمك عليه من اول اليوم. دلوقتي لا ما تتقصبش عليا يا طاسه، ما تتقصبش وتفضل ترحرح. هو احنا مش بينا عقد؟ بينا. تعال نشوف العقد. شوف العقد. اول بند الاعمال. عملت الاعمال؟ عملت كل الاعمال. عملت كل الاعمال. اوكي. اول حاجه انت مش قلت هتشغل لي اللعيبه بتاعت المنتخب المصري؟ شغلتهم في الاعلانات. رزقهم يا كابتن جاد. رزقهم ايه؟ انا كنت عاوزهم يشتغلوا في الكوره. لا انت ما حددتش يا كابتن جاد. لا يا طاسه، انت كده بتستحفلني. اللعيب من دول بقى نازل مهتم بالاوتفيت على حساب الماتش يا طاسه. اللعيبه مش مهتمين يبصوا لبعض يا طاسه. يبقى كده ايه؟ $20. نقسم $20. تاني حاجه النني، مش قلنا ما يلمسهاش، ما يشوفش النجيله؟ ده يا كابتن جاك انا تعبت معاه، ده عشان ما يلعبش اعمال وعملت كويس. جن وسخن. طب ما حلو. عفاريت وشعوذه. طب ما تمام. وبرده فيتوريا نزله، ما تعرفش ماسك صور مالت عليه ولا ايه؟ ما انا بقى دي غلطتي انا ولا مشكلتي انا طالب منك حاجه ما اتعملتش. تاني حاجه اللعيبه، قلت لي هتجيب لعيبه بتعرف تلعب، فين اللعيبه اللي بيعرفوا يلعبوا؟ طب ما انتوا ما عندكمش في مصر لعيبه بتعرف تلعب؟ لا بلاش بقى تحلف، عندنا لعيبه كتير في مصر بتعرف. ما في بقى يا مؤمن. شفت عمر كمال بتاع سكر محلي محطوط على كريمه؟ جبته يلعب كوره عشان ما فيش لعيبه. قال يعني فادنا. عمر كمال كل شويه كور وكلها في المدرجات. ده ليه واحد قريبه الظاهر بيهرب كور معاه ولا ايه، ما اعرفش. احنا كده استفدنا؟ ما استفدناش. يبقى ايه؟ $40. $40 كده عليك $40. تالت حاجه التاكس. انت مش قلت التاكس هيبقى تاكس حلو عشان اللعيبه يبقوا مبسوطين ويعرفوا يلعبوا كوره؟ لما التاكسي كان بديه والجو كان ربيع وقفل لي على كل المواضيع. يا سعاد يا حسني انت عمال تقول كلام ما حصلش. تاكسي فين اللي بديع؟ ده اللعيبه خارجه من اوضه تغيير الملابس قرقانه. ليه؟ مفيش مراوح؟ المشكله عندكم انتوا اللي بتسترخصوا. بنسترخص ازاي؟ بدل ما تجيبوا فلينات قطن اللعيبه جايبين لهم كاستور، والكاستور بيعرك. انا مش بتاع قماش، انا ما اعرفش. ليا باللي احنا اتفقنا عليه حصل ولا ما حصلش؟ يبقى كده كمان 20، يبقى كده 50. لا 60 عشان امانتك دي يبقى 70. تمام. رابع حاجه محمد صلاح. لا يا كابتن جاك، ده بلاش نتكلم عنه خالص. ده ليه يا طاس؟ بيتقمص الراجل ده يا كابتن جاك. بيتقمص محمد صلاح؟ انت عارف لو اتكلمنا عنه ممكن بعد كده الماتش الجاي ما يرضاش ينزل من الفندق. عندك حق. يبقى كده $90. ليه يا كابتن جاك؟ ليه ايه؟ ما اتكلمناش عنه. تاني بند عندنا الرشوه. رشيد حد؟ رشيد كل اللعيبه، ده كان ناقص قرش الجمهور حتى. ازاي بقى رشيد؟ ما شفتش ده خالص يا طاس. بالهداوه ده مستوى لعيبه غنى؟ بصراحه لا. شفت بقى؟ ايه المشكله عندكم انتوا؟ ازاي بقى عندنا؟ ده كان سايبين لكم الملعب كله. ده كان ناقص يعملوا لكم ممر شرفي كده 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 ويغني لكم هابي بيرث زي تويو. لا ده حتى اللاعب اللي اسمه الياك ويليامز من كتر ما هو مستحرم فلوس الرشوه اداك الكوره عشان تجيبوا انتوا جول. يا راجل والله ماليش فيه. يبقى كده كمان استنى بقى. يبقى كده على الاثنين 25.5. كده عليك $10. $10؟ ايوه اتفضل يا غالي اتفضل. عليك $10. هات. اتفضل $10 اهي. ايوه ماشي بالظبط. انت اكلت الجمل؟ لا. ادي اكل الجمل والشاي ونبقى كده خلاص. الله يخليك يا كابتن. انا كده مرضي. الماتش اللي جاي عندنا مين يا طاسه؟ هتلاعبوا فريق اسمه الراس الاخضر. الراس الاخضر. ايوان. ايه بقى الراس الاخضر دي؟ الراس الاخضر. ايوه فين؟
شفت بنزين التوتال بتاعت غينيا؟ دي تاني مين بعد بنزين التوتال بتاعت غينيا. اوكي دي محميه طبيعيه. محميه راس الاخضر. طيب ظبطنا بقى، ما تقلقش، كل اللي اتكلمنا فيه يتقام. من عينيا يا كابتن جاك. الله يخليك يا طاسه، كده اداك الهبل. ده جامد قوي ده يا كابتن جاك. ده منين ده؟ طاسه من ساحل العاج. ايه دي؟ ايه دوله ساحل العاج. دول بيعملوا ايه دول؟ بيعملوا حاجات العاج الصغيره دي. عاج عشان هم ساحل العاج يعني. ده خيال اول ده يا كابتن. بالظبط، ما كل يعني زي السودان بيعملوا ايه؟ فول سوداني. هي افريقيا كلها ماشيه كده. طب واثيوبيا؟ ده دول بيعملوا مشاكل.